الفيديو اللي فات اتكلمت فيه عن الخطاب اللي أرسله من النادي الأهلي للكاف علشان يحتفل ببطولة الدوري وسط جمهوره بحضور 30,000 مشجع بعد لقاء جورماهيا على استاد القاهرة. الكاف رد على النادي الأهلي بالموافقة. ردنا على الناس اللي كانت بتقول إن إدارة الأهلي متخاذلة إزاي تروح العالمين تحتفل بدرع الدوري، وردنا على الناس اللي بتقول مكان يستلموا في ماتش السور. الفيديو ده هنقول شوية أخبار في السريع حصلت في اليومين اللي فاتوا. لو لسه مش متابعني اعمل لي متابعة ولايك وشير، خلينا نوصل لكل جمهور النادي الأهلي، وأي حاجة تيجي من ريحة الحبايب. خليكم معايا. السلام عليكم. كابتن محمود الخطيب اجتمع امبارح مع كولر وسامي مصطفى في حضور لجنة التخطيط اللي لأول مرة بيحضر فيها كابتن مختار كابتن محمد رمضان، واتكلموا على ما يخص الصفقة الخامسة للنادي الأهلي اللي تم تأجيلها ليناير القادم. طبعا أنا عايز ألفت انتباه الناس لحاجة معينة. كولر مش زي موسيماني كان بيختار لعيبة بعينها لأن كانت مراته وهي وكيلة لاعبين، فهو اللي كان بيختار بيرستاو وميكسوني. كولر ما بيتدخلش في الحاجات دي تماما، ما بيختارش واحد بعينه، هو بيختار مركز. يعني مثلا هو عايز مهاجم بمواصفات معينة، بيتعرض عليه المهاجمين المتاحة وهو بيختار منهم الأنسب. ممكن ما يعجبوش أي حد من اللي اتعرض عليه زي اللي حصل، واللي عليه وافق على تأجيل الاختيار لشهر يناير. دي حاجة. الاجتماع شهد استعدادات الفريق للمرحلة القادمة مع تجديد بعض اللاعبين اللي العقود بتاعتهم قربت تنتهي. اتكلموا كمان بضيق الوقت للاعيبة الدوليين لانضمامهم لمعسكر الفريق استعدادا لمباراة السور. طبعا ده بعد ماتش مصر وموريتانيا واللي هتقام خارج مصر 15 أكتوبر، ده غير ارتباط الفريق بماتش دوري المجموعات لبطولة أفريقيا يوم 25. حاجة تانية كده في السريع، لأول مرة تتفق الأندية لمصلحة الكرة المصرية على إقامة الدوري من دور واحد من مجموعة والدور التاني على مجموعتين. كل مجموعة تضم 9 فرق لتصبح عدد الجولات 26 جولة بدل 34 جولة، وجود فريقين بدل 3 فرق، والمجموعة الأولى اللي هيتم منها تحديد بطل الدوري. طبعا ده بيدي فرصة إن الدوري الموسم ده هيخلص بدري علشان يتحط رؤية للموسم القادم لدوري تعرف بدايته امتى ونهايته امتى، وتدي فرصة للاعبين إن هي تستريح بعد كل موسم. دي حاجة كويسة وبشرة خير للكرة المصرية. وأخيرا إن شاء الله النادي الأهلي هيلاعب جورماهيا يوم السبت على استاد القاهرة، وبعد الماتش بإذن الله هنحتفل بدرع الدوري. اشوفكم الفيديو اللي جاي.